السلام عليكم الاخوان. بالنسبة للاخوان واحد القضية عذر ردوا البال، اللي بيتقدى شي produit ولا بيتقدى شي حاجة من عند مول ال pièces، اي حاجة كما تكون، ردوا البال الاخوان، يمشي يتقدى راسو. هذه راه نصيحة من عندي، اقسم بالله لا العظيم. هذه القضية لاحظتها غير مؤخرا، عاوتاني لاحظت واحد القضية بانه مول ال pièces الله يهدي ما خلق، كاين شي مول ال pièces كيزيدوا في ال bon، واخا يجيب لك mécanicien ال bon ولا يجيب لك اي واحد جاب لك ال bon وقال لك ها بشحال شرا تقدى ال pièce وهذا الشيء، ما تثيقش. راه كاين شي ميكانيسيانات كيزيدوا في ال bon نيت. بحال ديك النهار جا عندي واحد السيد قال لي بغيت تقدى شي لعيبة، عطاها هو يقول لي بشحال دايرة هاد البياسه، بلا ما نذكروا واش من بياسه وبلا ما نذكروا سميتو فين البلاصة وداكشي. قلت ليه هادي واحد البياسه ما كتبدل على شحال في الطوموبيل، قلت له انت دايرة شي 100، انا عطيتكم غير الثمن تقريبي، عطيت قلت ليه شي 150 بحال هكاك 140، قلت ليه بحال هكا 150 و 40. هو يقول لي، قال لي ما يمكنش انا شريتها قدا قدا. هو يجبد لي التصويره نفس ال produit، نفس ال qualité، نفس ال produit، نفس السميه، نفس كل شيء، نفس la référence ديالهم، نفس كل شيء، ما فيهش غرام تلعب غرام عفوا الاختلاف. فاش جيت هو يجبد لي ال bon بشحال زايده ب 60 درهم مع 70، زايدة بشي 50 درهم مع 60 درهم الاخوان. داكشي اللي تزاد في ال bon، عاد زيد حاجة اخرى حتى هي مزيوده في ال bon. المهم ال bon عامر زياده، كله عامر تقريبا زياده. المهم زيد عليه تماك شي 300 درهم مع 250 درهم الزياده. وراه هادشي راه عيب الاخوان، وراه عليها بنادم ما بقى تيثيق، ما بقى تيمشي تتقول ليه الثمن ولا شي حاجة تيقول لك نمشي نسول هنا نمشي نسول هنا. انا بحال هاد النوع هو اللي تيخرج على ال client. لذلك الله يرحم الوالدين الاخوان، اللي بغى يتقدى يمشي يتقدى راسو، ما تقولش لي انا تيق في هذا ال mécanicien ولا ال électricien ولا هذا، سير تقدى راسك. راه السيد جا عندنا راه نسيبو وقال لك زيد لنا في ال bon، وقلت ليه لا، قسما بالله قلت ليه لا، قلت ليه سير اخويا زيدهم في شي بلاصة اخرى، انا نبيع لك انت السلعة زيدها ولا ما تزيدش عليه، انا ما غاديش نعطيك bon ونزيد لك الثمن قسما بالله. يعني ما تثيقش واخا يكون صاحبك ويبين لك بانه انت راه صاحبو فهمتي ما يغدركش هذا الشيء، ما تثيقش الاخوان. راه الصنايعيه راه ماشي كلشي بحال بحال. سير تقدى المسائل ديالك، ولا جيتي جلس حدا الطوموبيله ديالك تتقاد، ما كاينش ديك القضية، ما نتفقش ديك القضية ديال نمشي يقول لك سير دير شي قهيوه ولا سير حتى العشية وجي تلقى الطوموبيل مقاده. لا سيدي، نجلس انا حدا طوموبيلتي حتى تقاد ونمشي ونهز طوموبيلتي ونمشي. راه هاد القضية الاخوان شحال من واحد تتصيد فيها، تيقول لي انا نقاد لك هادي، بعد خطرات ما تيبدلش ليه الفلتر، بعد خطرات ما داك ال pièce كاع ما تيبدلو ليه، هي تيجبد القديم تيغسلو تيعاود يردو ليه وتتخدم الطوموبيل مزيان وترجع داك ال pièce لمول ال pièce، تيقول ليه رد ليه فلوس راه ما بقاوش خدموا ما بقاش خدم به ال client. ردوا البال الاخوان هاد القضية، انا تنجي تنفرش كلشي والله تنفرشهم، ما كاينش المشكل. كانت شي حاجة انا نتحمل المسؤولية. هاد الشيء اللي كاين دابا حاليا، اللي مشى بغى يتقدى الاخوان ما يتقداش ليه الحريفي، يمشي يتقدى راسو يتوى على راسو ويعرف الاثمنه. اللهم اني بلغت. هاد الشيء اللي قلت لكم في هذا الفيديو. المهم الا وقع لي شي واحد، شحال من واحد تصيفط لي message يقول لي اللي وقع لي زاد عليا هذا، زاد لي هذا، زاد لي، وراه بالسيف اخويا انت اللي خلي ليه الطوموبيل وخلي ليه الفلوس، تتقول لي تكلف. ما كنتيش مسالي جلس اخويا تتسالي لواحد الساعتين كما قالوا ثلاث السوايع، جلس اخويا قضي فيها الغرض تاعك وهز الطوموبيل تكون تحرك من هنايا. الا بغيتي ما يتزادش عليك ولا ما تصيدش في ال pièce ويوقع لك شي مشكل الطوموبيله. هذا الشيء اللي كان الاخوان في هذا الفيديو. راه حيت شفت هذاك وراني سميتو ال bon داك الشيء طلع لي الدم، هو انت كاع زايد على السيد هذا الثمن كاع، ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم، لا اله الا الله. اش غدير مع هاد البشر؟ المهم انا جيت نصحتكم الاخوان، اللي بيدير شي حاجة يديرها. المهم انا النصيحة عطيتها لكم، كما تعرفوا هذه القناة راه كنعطي فيها النصائح بزاف. الا كانت شي حاجة بانت ليا ماشي هذيك راه كنبوستها معكم في هذا الفيديو، في الفيديوهات ديال اللي كاين في القناة، وتتعمل فائدة. هذا الشيء اللي كاين الاخوان. ما تنساوش تابوناو في القناة وتزيدوا.